دونك السلام عليكم. دونك خلينا في لي زوبيراتور اريثميتيك، ولكن قبل ما نبداو خصني نعطي واحد المعلومه اللي جد مهمه، واللي هي كتخص الماط و لانفورماتيك. دونك بالنسبه للماط ولا لانفورماتيك، انا عارف بان التيوري بزاف ممل بزاف، ولكن ما عندك ما دير. الماط والانفورماتيك والفيزيك وجميع المواد اللي كتحتاج واحد الفهم، خصك اول حاجه تفهم الدرس، عاد دوز لي زيكزارسيس. وكاين واحد الحاجه كيوقعوا فيها بزاف ديال الدراري كغلط، بيان سور الدراري اللي يلاه طالع من الباك، لان كيكون هو ديجا عنده عام واحد خصو يجيب فيه اقصى نقطه ممكنه، فكيبغي انه يخدم لي زيكزيرسيس بالكثره اكثر من الدرس. ولكن هنا كيختلف الوضع، لانك دابا كتستخدم على واحد الشكل اكاديمي، وخصك اول حاجه تفهم الدرس عاد تبدا في لي زيكزيرسيس. اما الا مشيتي لي زيكزيرسيس ديريكتومون فهنا كتضيع بزاف د الحوايج. اول حاجه ما كتفهمش الدرس، ثاني حاجه ليكزيرسيس الا تبدل غير شويه غادي يوقع لك مشكل وما غاديش تقدر انك تجاوب. بيان سور كاينين دي زيكزيرسيس اللي كيتعاودوا، ولكن من الاحسن انك تشوف الدرس كامل، تفهم الدرس مزيان، تستخرج من الدرس كاع داكشي المهم. وهنا كون على يقين ان التمارين غادي يجوك بانال بزاف، يعني ماشي حتى شي حاجه كتستاهل، ولكن خصك تفهم ضروري الدرس. ولكن بزاف ديال الطلبه ما كيلقاوش الوقت، اكثريه مثلا في دابا في السنه الاولى كيكون الدري مضغوط، خاصه الدراري مثلا اللي عوالين انهم مثلا يديروا لانفورماتيك، كيكون عنده الماط والفيزيك اكثر من الانفورماتيك، يعني موديل واحد، فكيلقى مشكل وما كيقدرش انه يقرا الدرس كامل. ولكن غير تبع معايا، سير معايا غير بشويه، نديروا مراجعه من الاول حتى التالي، نكملوا هاد 135 صفحه كاملين. دابا راه حنا تقريبا ضربنا النص، دونك كنبقاو غاديين اكثر من النص دابا، يعني نبقاو غاديين تنساليو هاد الدرس بلي بوكل بكلشي، وندوزو للتمارين ونخدمو جميع التمارين. عندي 3 السلاسل اللي غنخدموها، وكون على يقين انك الا خدمتي هاد السلاسل لازم تمشي تضرب واحد 15 16 وترجع فحال. دونك نكملو. دونك لي زوبيراتور اريثميتيك، دونك عندنا لي زوبيراتور وعندنا لا سينيفيكاسيون، المعنى ديالهم. دونك عندنا البلوس الاديسيون، موان سوستراكسيون، فوا لا ملتيبليكاسيون، لا ديفيزيون. دونك هادشي بلا ما نهضروا عليه. هنا اللي الخدمه اللي هي المود ولا داك البورسونتاج اللي كيعني لو ريست دو لا ديفيزيون دو دو فالور اونتيي. بحال دابا نقسمو مثلا 16 على جوج غتعطينا 8، والغيست هو الزيرو. دونك الزيرو هو الموديلو، او لا نقدروا نكتبوا مثلا 16 بورسونتاج جوج، ولا 16 مود جوج، يعني القسمه باقي القسمه ما بين 16 و جوج. مثلا 17 و جوج هي تعطينا 8 وتبقى لنا واحد، دونك هي واحد. الديف هي لا ديفيزيون اونتيي. باغ اكزومبل نقسمو مثلا 17 على جوج، لا ميم اكزومبل، لو ميم اكزومبل. دونك غادي يبقى لنا شحال؟ غادي تبقى لنا 8، حيت 8 في جوج هي 16 ونزيدو عليه واحد هي 17. 17 هو واحد هو الباقي، دونك ما كنحسبوش. فوالا. دونك كنشوفوا امثله. دونك لا ديفيزيون العاديه ديال 25 على 4 هي 6.25. دونك الا خدمنا هاد الديف، دونك الديف ديال 25 و 4، دونك كنكتبوا 25 ديف 4 هي 6، يعني ما كنحسبوش هاد لا بارتي اونتي ديسيمال باردون، دونك كنحسبوا فقط لونتي. الا خدمنا مود يعني ولا البورسونتاج، يعني كيعطينا 25 مود ولا بورسونتاج 4، هي 25 مود 4 كتساوي 25 بورسونتاج 4 هي واحد. يعني الا جينا قسمنا 25 على 4 شحال تعطينا؟ تعطينا هي 6، و 6 في 4 هي شحال؟ هي 24 زائد واحد باش تعطينا 25. دونك واحد هو الباقي. فوالا. دونك لا ميم اكزومبل بور 75 على 6 هي 12.5. دونك 75 ديف 6 هي 12، ما كنحسبوش ديك 0.5 اللي هي ديسيمال، كنحسبو فقط لونتي. و 75 مود 6 راه هي 3، يعني علاش؟ لان الا درنا 6 في 12 تعطينا هي 72، وكتبقى لنا 3 باش نوصلوا ل 75. دونك هي لو ريست ديال لا ديفيزيون اونتي اونتر 75 و 6 اوكليديان، اونتر 75 و 6 تبقى لنا في الغيست 3. Donc les opérateurs de comparaison. Donc pour exprimer les conditions, on utilise les opérateurs conditionnels suivants. يعني égal, inférieur, supérieur, inférieur et égal, supérieur et égal, et la différence. أول حاجة بالنسبة
الانفيريور ولا سيبيريور كنكتبوهم عاديين، ولكن بالنسبه للسيبيريور ويغال ولا انفيريور ايغال لا، راه ما كنجيوش كنديروا ديك الشريطه تحت سيبيريور ولا تحت انفيريور يعني اوغال، لا كنكتبوا ايغال، يعني كنكتبوا سيبيريور ايغال ولا انفيريور ايغال، يعني هادشي مهم. لا ديفيرونس هي كنجمعوا انفيريور و سيبيريور، يعني تخالف. Donc on peut combiner les conditions à l'aide des opérations logiques اللي هما et ou non ou exclusive يعني ولا كنكتبوا XOR. Donc le XOR ou exclusif fonctionne de la manière suivante، يعني نشرحها لكم بالدارجة، يعني كتكون صحيحة فقط إلا كانت واحد لا فالور أو واحد لا كونديسيون فري ولا كونديسيون الثانية فري، فكتكون لا كونديسيون اكس اور فري. إلا كانت وحدة صحيحة والثانية غلطة دونك كتكون غلطة، إلا كانوا بجوج غالطين غلطة. نقراوها بالفرنسي. Suivant, pour que condition 1 XOR condition 2 soit vraie, il faut que soit la condition 1 soit vraie, soit que la condition 2 soit vraie. Si tous les deux sont fausses ou que tous les deux sont vrais, alors le résultat global est considéré comme faux. On a deux conditions, 1 et 2. Condition 1 ou condition 2. باش تكون condition 1 XOR la condition 2 vraie, يعني هادشي كامل vrai، خص تكون لا كونديسيون 1 vrai او لا لا كونديسيون 2 vrai، يعني وحده منهم تكون vrai. الا كانوا بجوج vrai لا كونديسيون 1 x اور لا كونديسيون 2 خاطئ. الا كانوا بجوج خاطئين خاطئ، خص وحده تكون فقط صحيحه، يا واحد يا جوج، يا لا كونديسيون 1 يا لا كونديسيون 2. Donc le XOR est donc l'équivalent du ou bien du long courant، ou bien بالعربية هي أو ou bien يعني أو لا، نقدروا نقولوا أو لا بالدارجة مثلا، يعني يا هادي يا هادي، يا هادي صحيحة يا هادي صحيحة. إلا كانوا بجوج خاطئين راه خاطئ، إلا كانوا بجوج صحاح راه خاطئ. دونك ان اكزيرسيس كي فريمون تري يعني سيليبر بزاف، يعني مشهور بزاف و كيتحط ديما في لي زيكزام، اللي هو écrire un algorithme qui exprime un nombre n de secondes sous forme d'heures, minutes, secondes, application numérique n égale à 5750 secondes. دونك هنا عطاونا واحد المثال خصنا نخدمو عليه، ولكن اول حاجه خصنا نكسبريمي واحد لو نومبر ان دو سكوند على شكل ساعات دقائق وثواني. يعني غادي يعطينا ليوتيليزاتور غادي يقول لنا مثلا 60 ثانيه، خصنا نديروها له على شكل ساعات ودقائق وثواني. دونك كيفاش نديروا هذه القضيه؟ الحل ها هو، ولكن حاولوا ديروه اولا، بعدا غادي نخدموا فيه ديك هادو، نخدموا فيها هادو مود ولا البورسونتاج والديف، هادو مهمين بزاف ونخدموهم وحنا نشوفوا. دونك هنا عندنا algorithme la conversion HMS c'est-à-dire heure minute seconde. Donc les variables اللي عندنا هما seconde minute heure sont des entiers. Donc le débit donc écrire donner le nombre des secondes بحال اللي كنطلبوا دابا من ليوتيليزاتور انه يعطينا لو نومبر دو سكوند اللي بغينا اننا نردوه له على شكل اور مينوت سكوند. دابا عندك 1000 سكوند، راه شحال هي شحال فيها من اور، شحال فيها من مينوت وشحال فيها من سكوند، ماشي فاصيل باش تحسبها، خصك ان الغوريثم باش يسهل عليك القضيه. دونك ليغ لو نومبر دو سكوند يعني خذ منه، كنهضروا دابا مع الكمبيوتر كنقولوا له خذ منه داكشي اللي بغى يدخل. دونك حنا شنو نديرو؟ هاد لي زونتي هاد لي فاريابل اللي ديكلارينا في الاول، لا لي مينوت راه هما السكوند ديف 60، يعني هما
القسمة ديال عدد لي سكوند اللي دخل ليوتيليزاتور على 60. القيمة اللي لقينا كنعطيوها لي مينوت، كنشدو هاد لي مينوت هادو وكنديرو لهم القسمة العدد الصحيحة مع 60. داكشي اللي عطانا كنديروه في اش، يعني الساعات. كنشدو لي سكوند اللي عطانا وكنديرو مود 60، يعني الباقي ديال القسمة ديال لي سكوند على 60 وكنعطيوها لي سكوند. شنو كنشدو عاوتاني؟ كنشدو لي مينوت كنديرو لهم مود 60 وكنعطيوهم لي مينوت. هنا كنديرو الاكريغ لا كونفيرسيون ايفيكتوي وكنكتبو له اكريغ اش وكنديرو دو بوين مينوت دو بوين سكوند، بحال اللي كتكون في الساعة مثلا. بحال دابا هنا عندنا في التليفون 02.45، وهنا ما عندناش لي سكوند، ولكن نقدروا نقولوا مثلا لي سكوند هما 00. بحال دابا ليكزومبل اللي عطاونا نحسبوه فين هو ان ايكال 5750. دونك ها هو ليكزومبل 5750 سكوند افيكتوي انها كتولي 1 اور 35 minutes et 50 secondes. Donc les propriétés des opérateurs, donc les propriétés de fois et la division le pourcentage par rapport à plus et moins. يعني بحال اللي كنبغيو نقولوا داكشي ديال التحضيري ديال شنو كنسبقوا واش الضرب ولا القسمه ولا البليس ولا الموان. دونك مثلا عندنا واحد المثال اللي هو 5 زائد 9 فوا 3. يعني شنو نسبقوا 9 في 3 عاد زائد 5، ولا نديرو 5 زائد 9 وكلشي فوا 3. دونك بيان سور غنسبقوا الضرب، هادشي راه قواعد ديال التحضير حنا كنعرفوهم. دونك كنسبقوا الضرب 9 في 3 شحال هي 27 زائد 5 هي 32 ماشي 42، حيت الا درنا 95 غتعطينا 14 ولا ضربنا في 3 تعطينا 42. دونك خطأ. لا ميم شوز 5 في 9 زائد 3 كنديرو 5 في 9 اللي هي 45 وكنزيدو عليه 3 اللي هي 48. ماشي كنديرو 9 زائد 3 اللي هي 12 وكنضربوها في 5 اللي هي 60، راه هادشي غلط. خصنا نبداو توجور بالضرب، يعني الضرب. Pour les opérateurs de même propriété associativité à partir de la gauche، يعني بالنسبة لداك مثلا عندنا 5 زائد 9 زائد 4 كنبداو من لاغوش، يعني كنبداو من اليسر وحنا غاديين 5 زائد 4 زائد 3 وحنا غاديين. بحال دابا عندنا مثلا 15 مقسوم على 5 فوا 3. دابا القسمة والضرب عندهم نفس الأولوية. دونك شنو غنديرو؟ نمشيو من اليسار، يعني نديرو 15 مقسوم على 5 اولا وعاد نضربو في 3، داكشي اللي خرجنا. يعني 15 مقسوم على 5 شحال هي 3 و3 في 3 هي 9. اما الا درنا 15 مقسوم على 5 في 3 يعني نضربو 5 في 3 هي 15 ونقسمو وغادي نديرو 15 على 15 تعطينا واحد. هادشي راه غلط. لا ميم شوز بالنسبه للبليس والموان عندهم نفس الاولويه. دونك كنبداو من اليسار، 5 ناقص 2 هي 3 زائد 4 هي 7 ماشي ناقص 1، حيت الا مشينا درنا ناقص 2 زائد 4 تعطينا 2 و5 ناقص 2 بلاتي. لا هنا كاين واحد الغلط، هنا سوا بدينا من اليمين سوا بدينا من اليسار بحال بحال. دونك ماشي مشكل، هنا حنا نمشيو ديما من اليسار، ديما نبداو في اليسار. كاينه واحد القضيه، الا لقيتي الاقواس هنا كتمشي مع الاقواس، كتحسب لي داخل الاقواس عاد كدير داكشي اللي خارج الاقواس. بحال دابا اون بو يوتيليزي دي بارونتيز بور شونجي لوردر دي زوبيراتور. بحال دابا عندنا 15 مقسوم على 5 في 3. بحال دابا في المثال هنا راه كنبداو من اليسار 15 على 5، مي هنا داروا الاقواس، يعني كنديروا 5 في 3 وعاد كنديروا 15 على داكشي اللي خرج لنا، يعني 15 على 15 هي 1. دونك في هذه الحاله راها كتساوي 1 ماشي 9. لا ميم شوز هنايا 5 زائد 9 في 3، هنايا 5 في 9 زائد 3 راه كنمشيو نديرو 5 في 9 عاد كنزيدو 3. راه ماشي خطأ الا درنا 9 زائد 3 وضربنا كلشي في 5. مي هنا دخلنا الاقواس، دونك كنسبقو توجور لي بارونتيز. يعني 5 زائد 9 شحال هي 14 كنضربو في 3 تعطينا 42. دونك هنا نساليو حتى المره اخرى.